السلام عليكم يا أحلى متتبعين، إن شاء الله تكونوا على خير وفي صحة جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. بالنسبة للاقتراح ديال اليوم عبارة على سلطة ماروكان اللي غادي تعجبكم بزاف، أي مبينة معكم في الفيديو وغادي ندوز المراحل كلها وشوفوا معايا الطريقة. هنا خديت هذا المول هذا على شكل قليب وضعته في البلاطو اللي غادي نقدم فيه السلطة، ودرت فيه هنايا الرز مع المايس والثوم ودانت فيمي. قطعت دانت فيمي حتى هو مربعات صغيرة، وجمعتهم بالمايونيز، شويه د البزار شويه د المليحه وصافي. وهنا غادي نشكلو في هذا المول هذا. نتوما تقدروا تشكلوا هذا الوسط في المول اللي متوفر عندكم. كنضغطو مزيان على داك الرز حتى كياخد الفورمه ديال المول، ومن بعد كنحاولوا نديموليو وكنحيدوا داك المول غير بشويه. كيف ما شفتوا معايا كياخد الشكل ديالو، كيعطينا شكل زوين. هنا بالنسبه للوسط وضعوا اللي بغيتو. هنا عندي بطاطا بعد ما سلقتها مربعات، هنا صوتيتها غير في شويه ديال الزيت بلديه والمعدنوس. انا ما درتش ليهم الثومه، غير الزيت بلديه وشويه د المعدنوس ملحه وبزار. وصافي كنشكلوا البطاطا ديالنا هنا في الجوانب بجوج كيف ما شفتوا معايا. كتجي هاد الشليضه الصراحه غزاله، حنا العين كتسبق قبل الذوق. وهاد الشليضه كتجي هكا مشكله كتشهي، وكنقدموها قبل من الطبق الرئيسي هكا زوينه بزاف نقدموها للضيوف ديالنا. هنا عندي الباربه حتى هي سلقتها، قطعتها هكا رقيقه كيف ما شفتوا معايا، وغادي نضيف ليها شويه نعصر عليها عصيره ديال الحامض ومليحه وبزار وشويه ديال المعدنوس. وبنفس الطريقه حتى هي غادي نوضعها من الجوانب بجوج. هاد الشليضه هادي كتجي صراحه زوينه. وهنا عندي بصيله ومطيشه اللي قطعتهم حتى هما رقاق، مع شويه ديال البزار شويه ديال الملحه، واحد شويه ديال معلقه صغيره ديال زيت الزيتون وعصيره ديال الحامض. وكنحطوهم بنفس الشكل، كنستمروا هكا وحنا كنستفوا من الجهتين بجوج. هاد الشليضه هادي راكم تقدروا ديروا فيها الخضر اللي متوفره عندكم، يعني تقدروا تشكلوها بداكشي اللي متوفر عندكم، وبزاف ديال الخضر ممكن تضيفوهم وبطريقه نتوما اللي كتعجبكم. هنا بالنسبه للجزر خديت هاد الكميه هادي حتى هي من بعد ما سلقتها، وضفت ليها الحامض الملحه البزار شويه ديال المعدنوس. انا راه ما كنديرش الثومه، ما كنفضلهاش في الشلاضه، ولكن تقدروا ديروها، الاذواق كتختلف. هنا الجزر ما كيتكلش منه بزاف كيف ما شفتوا معايا، ما كترتش منه، غير بغيت نزين به هكا في الجوانب بجوج. ما عرفتش واش كيما قلت لكم الاذواق كتختلف. وبالنسبه لهاد الشليضه كتجي فنه فنه بزاف، وانتم عارفين المنافع ديال الشلاضه. خصنا ضروري ما نعكزوش عليها ونجدوها بشكل يومي هكا نقدموها مع الاكل ديالنا، حيت خاصنا وحنا وليداتنا نستافدوا هكا من الخضار، عندهم منافع كثيره. ودابا غادي ندوزو للمرحله ديال التزيين. هنا اختي زيني بالطريقه اللي بغيتي. هنا عندي هكا هاد العويدات هادو اللي درت فيهم شاركيتري والفرماج، وهذاك الخيار قطعته رقيق بديك الطريقه، وصراحه كتجي زوينه هكا في التزيين ديالها. الا بغيتو تقدموها للضيوف، الا ضفتوا عليها هاد اللمسات هادي كيجي الطبق زوين في المنظر ديالو. وخلاص هذاك الشاركيتري قطعته بالمريشمات، المريشمات هكا صغيورين ديال النجيمات. وهذا هو الشكل النهائي، يعني كتجي زوينه. باقي ما وصلناش للشكل النهائي، مازال نستمروا في التزيين، ولكن شكلها راه بقى كيبان زوين صراحه. بالنسبه غادي نزينو هكا بالفرماج. شديت الفرماج حمر حكيته، وهكا غادي نحاول نزين هاد الجوانب، ونتمنى تجربوها. راه كتجي صراحه بنينه بزاف، والشكل ديالها كيجي زوين. تقدموها للضيوف ديالكم بالصحه والراحه. هنا غادي نضيف حتى في الجوانب فوق البطاطا، غادي ندير هكا الفرماج، ونستمر نحط هكا في الوسط واحد الكميه. وكي جاتكم الشليضه ديالي نتمنى ان شاء الله تكون نالت الاعجاب ديالكم وتجربوها. وما تنساوش الفيديو هكا من تشجيعات. نشوف الاراء ديالكم في لي كومونتير باش هكا كتشجعوني نزيد نشارك معكم فيديوهات اكثر، ونشارك معكم الوصفات السريعه الصحيه بطبيعه الحال. وخليكم مع الفيديو. دابا غادي ناخذ واحد الكيس بلاستيكي ونوضعوا فيه المايونيز. انا كندير مايونيز منزلي كنصايبه في الدار. الا بغيتوه نشاركه معكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.
وصافي غادي نزين دابا بهاد الطريقة هادي، نزيدو هاد اللمسة هادي ديال المايونيز حتى هي كتعطي ديكور زوين، ونتمنى ان شاء الله الطبق يكون نال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم على المتابعة، وما تنسونيش في لي كومونتير، وتبقاو على خير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي في وصفة جديدة، وتبارك الله عليكم.